انت انسانه محساده، انت انسانه مغياره، انت حسدتي دري يلا في عمره 5 سنين، يلا قال بسم الله في هذه الحياه، يلا مسكين كيتعلم، يلا غيتعلم يكتب، يلا غيتعلم يهضر، يلا غيتعلم كيفاش ينطق الحروف، يا الحروف بالنسبة للفرنسي، بالنسبة للعربيه، مازال ما تيعرفش، يلا قال مسكين بسم الله، يلا كينطق بشوية بشويه. انت انسانه محساده، انت انسانه مغياره، جاك الحسد على طفل عنده 5 سنوات. يا المكلخه، يا الجاهله، باش انت تكتبي على دري باقي صغير فحال هكا، باش تعرفي انت عقلك كاين في جهة اخرى. اللي بحالك انت اللي كيدخلوا الوليدات في عقد النفسيه، كيعلموهم بالغوات والضرب. انا ماشي في حالك، انا ولدي لا قال لي شي جملة فرونسي كنفرح، واخا تكون غلطه، حيت عارفه مازال غيقولها صحيحه، فهمتيني؟ وسيري الله ياخذ الحق.